الاخوان، واحد ال défaut اللي قبض لي ازيد من 4 ايام ديال التقلاب، 4 ايام ديال الخدمة فيها، 4 ايام ومازال. الحمد لله وصلنا للنتيجه، بصح مازال يعني الاخوان، لحقاش السيارة شوفوا كي تكون مختشه ومختشه ومختشه كتلقى فيها صعوبة باش ت réparer لها الصوالح. هادي كان فيها ال toit ما يوليش، كتقول لك ne fonctionne pas. والحمد لله يا ربي راه حنا متبعينها. هاني حليت بعدا ال toit، ما كان يتحل لا manuel لا والو. انا لقيت هاد الموتور اللي كيحلوه به من هنايا بال support مهرس. لقيت هنا la serrure هادي، شوفوا كما تشوفوا معايا، هذا ال ressort كيكون في واحد البلاستيك هنا باش كتبقى دافع. ها هي منين مهرسه. هاي هذا انا درت له هذا السلك هذا، بصح هذا الشيء غير مؤقت. هنايا les amortisseurs ديال البيران، شوفوا كي دايرين كاع مقطعين. هذا مهرس، هذا ال switch اللي هنايا لقيته مهرس، راني رقعته وراني عاد غادي مع الاخوان. لقيت دركا، لقيت la solution كيفاش يتحل، بصح ما لقيتش la solution كيفاش يدير يتبلع. هاياك شوت هاد الخيوط هادو كي داروا لهم. المهم ان شاء الله كي نكملها غادي نحط لكم فيديو اخر.